بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقي عن اليمين وعن الشمال قعيد ما الفضل من قول الا لدى الفرقيه العتيد وجاءت سكره الموت بالحقه ذلك من فتحي ونفخ في الصور ذلك اليوم الوعيد صدق الله العظيم